زعما يجيبوا لنا زيدان في بلاص بالماضي، ما يجيبوا لنا زيدان في بلاص بالماضي، اجي يجيبوا لنا زيدان في بلاص بالماضي. J'ai pas compris. زعما زيدان prouva بلي c'était un grand entraîneur، ولا زيدان entraîna، شفناه entraîneur في مدريد. مدريد كاع c'est des joueurs كيما يقول كيلعبوا بلا، يقدروا يلعبوا même بلا entraîneur. ما جيب لنا زيدان خويا، non. على زيدان كان algérien، على زيدان لبس القميص تاع المنتخب الوطني. خلونا خاوتي ما ندخلوش في واحد. لا لا لا، انا مانيش كاع، انا ما على بالناش شكون رايحين يجيبوا entraîneur. حنا نتمناو يجيبوا لنا كاش entraîneur اللي يليق بالفريق الوطني، يجي يخدم لنا فريق مليح. حنا نتمناو غير الخير لبلادنا. بصح ما نبقاش انا نخمم على زيدان، جيب زيدان. باك الا كان بالماضي يدي 5 ملاير في الشهر، زيدان شحال يدي؟ 200 و 600 مليون مليار في الشهر. خلوني ان شاء الله نتمناو entraîneur اللي يجي يخدم خدمة شابه، نتمناو غير الخير الجزائر. هيا نبدلوا موضوع، قلنا هيا نبدلوا موضوع، هيا نبدلوا.